صباح الخير يا أحلى متابعين، يا رب تكونوا بخير. كل اللي يشوف الفيديو يدخل يشترك في القناة ويفعلوا زر الجرس ويحطوا لايك عشان ترفعوا الفيديو. كملوا الفيديو للآخر. هقول لكم على كام تكاية تخلي الخضار عندك والفاكهة تقعد من السنة للسنة وما تغيرش لون. هقول لك كمان ازاي تملي تلاجتك من فاكهة وخضار الموسم سواء كان شتاء أو صيف. أقل الإمكانيات. حبايبي نفتدي الفيديو مع بعضينا وهقول لكم على الأسعار كمان. بصوا يا بنات، انا ابتديت. حبايبي تابعوا للاخر، ما تنسوش تحطوا لايك. كلنا بيجي علينا وقت في الصيف نشتاق لفاكهة الشتاء، وفي الشتاء نشتاق لفاكهة الصيف، وللخضار نفس الكلام. بدل ما نروح نشتري حاجات مجمدة ويكون فيها مواد حافظة، ما احنا نقدر نخزن في بيتنا، تكون حاجة مضمونة في النظافة ومن غير مواد حافظة، صحية اكتر. لكم على الاسعار يا بنات. البسلة ديات الكيلو 15 جنيه، هات على قد ما تقدري، على قد امكانياتك اللي معاكي. الجزر كيلو ونص ب15 جنيه، يعني الكيلو ب10. الفراولة الكيلو 15 جنيه، والجوافة عاملة الاتنين كيلو ب25، يعني الكيلو ب12 جنيه. وجبت يا بنات الفول ده، نعم هو بره موضوعنا، بس انا برضو بجيب واحطه في التلاجة وما يقعد كامل ولا سوسة ولا اي حاجة. كل ما يبقى معايا فلوس اجيب الحاجة واركنها. ودي التوابل بره برضو بره موضوعنا، بس برضو هي جت في الفيديو في التصوير يا بنات. دي كلها حاجة الخزين، يعني بره موضوع. كل ما يبقى معاكي فلوس هاتي. معاكي فضل من تسويقتك، نزلت السوق وجبت فضل معاكي 5 جنيه، لا ما تشيليش فلوس، شيلي اكل. هاتي اي حاجة، هاتي كيلو قص وشيليه، هاتي كيلو بسلة، هاتي اي حاجة، كله هينفع يا بنات. هتيجي يوم ومثلا يبقى الميزانية خسعت معاكي في اخر الشهر ومحكيش، طلعي اي حاجة من التلاجة واعمليها. الجلوكوز دات يا بنات الاتنين كيلو ونص عاملين 20 جنيه. والبرتقان كله هنخزن مع بعض دلوقتي وهنشوف. برتقان كيلو ب5. ودي يا بنات احلى حاجة في البيت عشان تخزني بدل الاكياس والكلام ده كله. 100 علبة من دول ب40 جنيه. والرول دات ما تحطهاش وتفرزيها وهي فيها مية، لازم تسيبيها لما تنشف كويس وتصفي المية. بعد ما تغسليها وتقطعيها زي ما انت عايزة، سيبيها مصفاية زي كده تصفي كل المية اللي فيها عشان لونها ما تغيرش، ما تطراش معاكم يا بنات. هتغير اللون وهتطرى في نفس الوقت. بعد كده تيجي تستعمليها تلاقيها مش محبوبة ليكي، ان انت تستعمل حاجة تحسها ان هي باظت، ما تحبيش ان انت تستعمليها. بس لو حفظت ان انت ما تخليش فيها ميه وما يدخلهاش هواء قبل ما تتجمد، لان انت مش اول ما تحطيها في التلاجة هتتجمد على طول، اكيد هتاخد وقت في التلاجة. لو داخلها هواء او ميه هتغير لونها وهتطرى معاكي، تيجي تستعمليها ما تبقاش نافعه للاستعمال اللي انت هتعمليه. تعالوا اقول لكم ازاي عنوان الفيديو اللي انا كاتباه، ازاي تفرز وتملي تلاجتك ب10 جنيه بس. انا عن نفسي يا بنات ما اقدرش اخر الشهر ولا في اوله حتى ان انا اقعد 1000 جنيه واجيب بيها حاجات ان انا افرزها واشيلها. طب هقضي باقي الشهر ازاي في الحاجات اللي انا ما استعملها؟ وقلت لو استنيت عشان مثلا اجي في اخر الشهر مثلا ممكن ما يكفيش معايا الفلوس، ومفيش معايا ان انا مقدر انزل مثلا اخد 500 جنيه ان انا اجيب تفريزات البيت كله. طب اعمل ايه لو استنيت الفاكهه بتاعت الموسم او الخضار هيخلص وانا ما استفدتش وما جبتش وما عنديش حاجه في التلاجة مركونه؟ هتعمل ايه؟ ده اللي يا بنات النظام اللي انا ماشيه بيه. يعني لو انا مثلا نزلت السوق اشتريت حاجات فاضت معايا 10 جنيه، لا ما اروحش بيها، خليها بدل ما تشيليها فلوس، اولا مش هتنفع كده كده، يعني مش هتعمل حاجه. هاتي بيها يا بنات اي حاجه تخزنوها، كل حاجه ما تتخزن وكل حاجه هتنفع طول ما عندك الحاجه في البيت، مش هتعوزي. حتى لو جت في وقت ما معكيش فلوس، لا انا اتصرف واطلع اي حاجه. حتى في اللحمه او في الخضار، لو جبت حاجه مثلا تطبخيها وحسيت ان هي كتيره، لا شيلي منها، مش عيب. طول ما انت مطمن ان في حاجه في البيت مش هتحس ان في اخر الشهر انت ما معكيش فلوس او مش عارفه تتصرفي تعملي ايه. وغير كده ما يعديش عليك الموسم وانت تكون عندك الحاجه بتاعتك، هتقعد لحد ما يجي الموسم عليك تاني والحاجه تطلع وتبقى الحاجه موجوده عندك. ما تحرميش عيالك في وقت مثلا طلبوا منك حاجه ومش في الموسم بتاعها، لا انا اطلع من التلاجة واعمل اللي انا عايزاه. في وقت محتاره تعمل ايه والفاكهه او الخضار اللي انت عايزه تشتغلي بيه مش موجود في موسم دلوقتي، تعمل ايه؟ طول ما عندك في البيت مش هتحتاري. كلام عن ثقه. انا ما اعمل كده يا بنات في البيت، وده النظام اللي ماشيه بيه. اما اجيب مثلا النهارده جبت مثلا فاضت معايا حاجه ب10 جنيه، لا اجيب كيلو بالقص وافرزه. بس طب اللي جبته في الاول اخليه واستعمله في اخر حاجه؟ لا، اما اكتب ورقه بالتاريخ اللي انا جبت بيه واستعمل اللي انا جبته في الاول وخزنته عشان ما يبص مننا.
نفسي يا جماعة، اجي في الصيف مثلا ممكن نفسي تروح لفاكهة الشتاء. طب اعمل ايه؟ اما اطلع من التلاجة واعمل عصاير واعمل اكلات، اللي لو حاجة من عندي مثلا ينفع تتعمل اكلات اما اعملها، وخصوصا في الصيف. طبعا من الجو لما بيبقى حر كلنا بنحب العصاير. لو خليت من فاكهة الشتاء كل يوم هتعمل عصير يختلف عشان ما تسهدوش، وهتبقى برضه مفيدة. ما تقعديش مثلا الشتاء كله او الصيف كله تدخل مش موسمها، لا مش موجودة دلوقتي، عايزة خلاص يبقى عايزة، ما ينفعش. اما طلع من التلاجة واتصرف، طول ما عندك مش هتحتاري لا انتي ولا عيالك. كده يا جماعة احلى حاجة في الموضوع انك لو حد مثلا ضيف طب عليك على غفلة، لسه هطلع اشتري خضار، طب ما فيش حاجة في التلاجة، لا طلع من اللي مفرزاه واعمل، هيبقى سهل عليك، هيوفر لك وقت وجهد، هتتعب يوم هترتاحي فترة. يعني انا مثلا لو فرزت حاجات زي كده هاتي تبقى عندي جاهزة، في اي وقت حتى لو بالليل حبيت اطلع حاجة مثلا عصاير كده كله يبقى جاهز. وخصوصا اللي معاها اطفال صغيرة، انا الموضوع ده يعني اتعب يوم يريحني بصراحة باقي السنة. راحة ونظافة يا بنات. دلوقتي احنا غسلنا الجوافة والفراولة، اهم حاجة زي ما قلت لكم تصفوا، خصوصا الفراولة عشان ناعمة، انا مش بحب اقطعها، انا بحب اخليها صاحية عشان ما تنعمش، هتطلعوها زي ما هي. ولما ما اجي استعملها، لما مثلا لو استعملتها في الصيف عصاير وكده، لما اطلعها يا دوبك اشطفها بس بشويه ميه تفك التلج لو فيها تلج ماسك، وبعد كده اعملها عصير على طول، اما تبقى حلوه خالص. وغير كده مش هتغير لونها. اي فاكهه او خضار تسيبوه يطلع بره يفك خالص يا جماعه، اللون بيتغير بتاعه نهائي، تحسيه باظ. في موضوع النظافه دي مواعينك تبقى كويسة ونظيفة، تغسل الحاجة كويس، تطلعيها حتى لو استعملتيها على طول من غير غسل تاني تبقى مطمن ان هي نظيفة. الخضار والفاكهة اللي غسلتها قدامكم ديت انا سيبتها تتصفى كويس في مصفيات زي كده، لازم تتصفى كويس عشان لو حطيتوها بميتها هتنعم يا جماعة وهتغير لونها نهائي. اي مية فيها بتغير اللون والطعم. لما تبقى تلج جوه التلاجة المية يعني تعمل تلج، لما يمتصها من جوه تحس ان الحاجة طعمها راح. فيكم اخر كل شهر الميزانية تكفي معاه ويفيد معاه مثلا 300 جنيه ولا حاجة، هاتي بيها كل الخضار بتاع الموسم والفاكهة وفرزيها كلها في يوم واحد، هترتاحي. يعني فضل نفسك يوم كده للتفريزات بس، ما يبقاش وراكي حاجة تاني. كده احنا خلصنا الفراولة زي ما قلت لكم، انا مش مقطعها، انا بسيبها صاحية. هقطع الجوافة معاكم بس انا بخليها بالقلب، مش محوش القلب منها بتاع الجوافة عشان في العصير ما يدينا طعم احلى من ما تكون. بعد كده ما نصفيها عادي طبيعي، يعني مش هتغلبك. اكلمكم برضه يا بنات على الخضار قبل ما ندخل فيه في الفيديو عشان وقت الفيديو ما يطولش اكتر من كده، انا صدحتكم سامحونا على الاطاله. للجوز يا بنات هنفرز معاكم دلوقتي، لازم المعون اللي هتخرط فيه يبقى ناشف تماما، حتى السكينه اللي هتخرط بيها تبقى ناشفه تماما، وايديك تبقى ناشفه. هتخرط الجوز لازم تنشفيه في فوطه مطبخ نظيفه، يعني لازم يبقى ناشف تماما، او تفرطيه على فوطه تسيبيه كده لما السائل اللي فيه وانت متقطع ينشف خالص، وبعد كده تفرزيه براحتك عشان لونه ما يغيرش. ولو سبتيه وهو فيه طايل ميه منك هتيجي تطلعيه تحسين هو بيجي زي الاسفنجه كده، هيبوظ منك خالص. دلوقتي يا بنات احنا دينا لما نفرز الجزر، انا هعمل منه جزء صغير مع البسلة، وهخلي جزء كده عملنا شوربة عدس ولا حاجة واحتاجناه فيها او اي حاجة على الفرن واستعملنا الجزر فيها، مخليه كده صح ما يطلع كأنه لسه جديد، يعني طول ما مطيلش ميه مطيلش هوا منك في التلاجة هيفضل حلو خالص. ربنا يا بناتي يديم علينا النعمة علي وعليكم يا رب، ويملى بيوتنا بالخير كلنا. انا يا جماعة بفرز حتى البقوليات، فاصوليا، فول مدشوش، فول صاحي، عدس، اي حاجة يكون معايا فلوس واقدر اجيبها دلوقتي بجيبها وبكيسها كيس عادي وبحطها في الفريزر عادي. لما تيجي تطلعيها تلاقيها مش ما تمسك في بعضيها ولا تلج ولا حاجه، عشان ما تخافوش. ما تبقى كانك لسه جايباها، بس ما تبقى ساقعه تحتفظ يعني بالجو يكون ساقع حواليها ولا سوسه ولا اي حاجه، يعني تفضل زي ما جبتيها. وغير كده انا ما تنفعنا عشان ما اقدرش كل شويه مثلا انزل او اروح اشتري ولا حاجه، ومثلا محكيش طفل كبير يروح يجيب لك الحاجه، فمحكيش حد في البيت. اطلع مثلا انت ساعتين زمن هاتي كل طلباتك اللي زي كده، حتى المكرونه والرز انا بجيبهم برضو مثلا، وهات على بعضيها يا جماعه، طول ما معاكم مقدره ما تجيبيش الكيلو مثلا او الاتنين. لو في مثلا معاكم مقدره هاتي مثلا شكاره مكرونه على بعضيها وحطيها في التلاجة، مش هتبوظ عادي، تاخدي منها زي ما انت عايزه في اي وقت، بس ما تبقى ارخص ليك. يعني انت نقي اللي انت تستفادي وتجيبي الحاجه رخيصه.
كلنا عارفين طبعا في الغلا اللي احنا فيه داتي اي واحد فينا يقدر يوفر قرش لنفسه هينفع عشان عيالنا. غصب يا بنات ما معناش، هاتي على كدك عادي ما فيش حاجة، بس هو يعني هي فكرة ان انت توفر بس مش اكتر، هتبقى الحاجة ارخص شوية. لكن لو ما فيش معانا مقدر عادي هاتي طلبك على كدك ومش مهم، ربنا يدي الكل يا رب يوسعها علينا وعليكم يا رب. الجزء الصغير ده هوريهولكم مع البسلة برضو دلوقتي. وهقول لكم يا بنات على تكايه صغيره للبسله. البسله ما تخليهاش طول منك ميه، واول ما تفصصيها يعني لو جبتيها في اول موسمها اللي هي ما تبقى صغيره كده ومسكره شويه، دي تحطيها على طول، يعني تفرزيها تحشيها من قشرتها وتفرزيها على طول ما تطولش منك ميه، هتبقى حلوه خالص ولونها مش هيغير. لكن لو جبتيها في اخر الموسم، لاحظي يا بنات الحته دي، لو جبتيها في اخر الموسم وهتفرزيها، حطي ميه سخنه على النار وحطيها فيها يدوبك دقيقة واحدة وتطلعيها تحطيها في مية مسقعة على طول، مية بتلجة، يعني تديها صدمة كده عشان تفضل محتفظة بلونها ما يغيرش. وغير كده لما تيجي تطيبيها هتحسيها لو ما عملتيش يعني كده، او اللي هي البسلة لما تكون في اخر موسمها اما تبقى ناشفه شويه كده ومش مسكره يا جماعه، اللي هيفرز في الوقت داتي يعمل التكايه الصغيره دي، هي مش هتغلبك مش هتاخد منك وقت، بس لما تيجي تطلعيها هتحسي بالفرق. لان لو ما عملتهاش وهي اما تبقى البسله كده يعني ناشفه شويه وملهاش طعم، تيجي تطلعيها تحسي ان هي مجلده مش هما تطيب بسرعه معاكي. لكن لو عملتي كده ولونها ما يغير يا بنات على فكره، تحسي ان هي ابيضت شويه، حتى لما تيجي تطبخيها ما تحسي ان الطبيخ برضو نفسه لونه غير وافتحها شويه. لكن لو عملت التكايه الصغيره دياتي في البسله يا جماعه بس اللي هي ما تكون في اخر الموسم، لكن اللي في اول الموسم تفرزوها زي ما هي، ما تفضل محتفظه باللون، لو ما دخلهاش هواء او ميه ما تفضل محتفظه بلونها، وتيجي تطيبيها تطيب معاكي بسرعه ولون الاكل ما يغيرش. لكن لو البسله بتاعت اخر الموسم اعمل التكايه الحلوه دياتي، وبامانه يا بنات هتدعولي، انا عم استعملها كده على طول وهتعرفيها، جربيها مره كده او كده وهتحسي بالفرق. عايزه تحافظي على لونها حطيها في شويه ميه سخنين على النار يدوبك غلوه يا بنات واحده دقيقه، وتروحي مطلعاها تديها صدمه في ميه مسقعه على طول، ميه ساقعه التلجه. سامحونا على الإطالة كمان مرة، بس يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. اللي وصل معايا الفيديو لحد دلوقتي يحط لايك يا جماعة، حط لايك عشان الفيديو يترفع. شايفين يا بنات أهم حاجة النظافة، ما طلش مية خالص، هتطلعيها وريهولكم برضو لما اجي استعمله، هطلع هيبقى زي ما هو بلونه كده هاتي، هستعمله يبقى مية زي هو. نصيحة يا حلوين، أي تفريزات عايزين تفرزوها في الصيف أو في الشتاء، فاكهة أو خضار، خدي فاكهة وخضار أول الموسم. أول الموسم تكون الحاجة لسه طالعة وتبقى طرية وتبقى حلوة خالص ومسكرة في سوا في الخضار أو الفاكهة. لما تفرزيها تيجي تطلعيها تاني تبقى لسه محتفظة بالحلاية بتاعتها، ما تبقاش اللي هي في آخر الموسم أي حاجة ما تبقى ماسخة يا جماعة، ما تبقى خلاص ابتدت إن هي تبوظ، يعني مش ما تبقى زي ما هي طالعة جديد. أي حاجة فرزي تفريزاتك كلها في أول الموسم. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ويا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم يا رب. وأنا آسفة للإطالة تاني يا جماعة، كل اللي يشوف الفيديو عشان خاطر ربنا حط لايك واشتركوا في القناة وادعوا لي دعوة حلوة من قلبكم. شايفين يا جماعة الحلاية كده ارتحت باقي السنة. انتوا كل ما يبقى معاكي فلوس وعايزة تفرزي حاجات زي كده ما خدتش وقت ومسحتين يا بنات، تفرزوا هتفضل معاكي السنة كلها مش محتارة في حاجة. تفرجي وقت تحبي تعملي أكلك هتعمليه في 5 دقايق مش هتطول. وهوريكم باقي التفريزات اللي هفرزها بعد كده، كل حاجة يا بنات هنفرزها هوريها لكم. استنوا الفيديو القادم إن شاء الله.